أعلنت وزارة الصحة والسكان المصرية ومنظمة الصحة العالمية أمس الجمعة عن اكتشاف أول حالة إيجابية حاملة لفيروس كورونا المستجد داخل البلاد لشخص أجنبي صيني الجنسية. كشفت وزارة الصحة باحترافية الراكب الصيني الحامل لفيروس كورونا. وأوضح الدكتور خالد مجاهد مستشار وزارة الصحة والسكان لشؤون الإعلام والمتحدث الرسمي للوزارة أن الوزارة نجحت في اكتشاف أول حالة شخص أجنبي حامل لفيروس كورونا بفضل الخطة الاحترازية الوقائية التي طبقتها الوزارة من خلال تفعيل البرنامج الإلكتروني لتسجيل ومتابعة القادمين من الدول التي ظهرت بها إصابات بفيروس كورونا المستجد، ومن خلال الفرق الوقائية التي تتابعهم على مدار الساعة، مشيرا إلى أنه تم إجراء التحاليل المعملية للحالة المشتبه فيها والتي جاءت نتيجتها إيجابية للفيروس ولكن بدون ظهور أي أعراض مرضية. وأضاف مجاهد أنه على الفور تم إبلاغ منظمة الصحة العالمية كما تم اتخاذ كافة الإجراءات والتدابير الوقائية للحالة بالتعاون مع منظمة الصحة العالمية، حيث تم نقل الحالة بإحدى سيارات الإسعاف ذاتية التعقيم إلى المستشفى لعزلها ومتابعتها صحيا والاطمئنان عليها، موضحا أن الحالة حاملة للفيروس ولم يظهر عليها أي أعراض وحالتها مستقرة تماما. وقال أن الوزارة اتخذت إجراءات وقائية مشددة حيال المخالطين للحالة من خلال إجراء التحاليل اللازمة والتي جاءت سلبية للفيروس، كما تم عزلهم ذاتيا في أماكن إقامتهم كإجراء احترازي لمدة 14 يوم فترة حضانة المرض، لافتا إلى متابعتهم دوريا كل 8 ساعات وإعطائهم الإرشادات الصحية الواجب اتباعها. كما تم تعقيم المبنى الذي كان تقيم به الحالة والمخالطين لها. وفي هذا الصدد أشاد الدكتور جون جابور ممثل منظمة الصحة العالمية بمصر بسرعة وشفافية الحكومة المصرية في التعامل مع الموقف وحرصها على إبلاغ المنظمة بالحالة فور الاشتباه بها، مشيدا بالإجراءات الوقائية التي اتخذتها وزارة الصحة والسكان حيال الحالة المكتشفة والمخالطين لها. وأكد جون أن مصر من أوائل الدول التي وضعت خطة وقائية جيدة للتصدي لفيروس كورونا المستجد وكيفية التعامل مع الحالات المصابة حال اكتشافها، كما أن مصر من أوائل الدول بإقليم شرق المتوسط التي امتدتها المنظمة بكواشف دقيقة للكشف عن المصابين بفيروس كورونا المستجد. كما عقدت وزيرة الصحة والسكان الجمعة اجتماعا موسعا بقيادات الوزارة لمتابعة تطبيق خطة الوزارة في التصدي والتعامل مع فيروس كورونا المستجد، وذلك بديوان عام الوزارة، مشددة على اتخاذ كافة الإجراءات الوقائية بمنافذ البلاد.